كيبد مقهور مرا خصنا الصغا ايدود اللي خص الشعب يكبر خصنا الصغا مزيان نسيت متين واو بغا يشترك شنو خصني غا مزوالو غادي سنيني خصني ورك شوب سيفينا ما حندسني غا همشي تاري همشي عربي منويه نزواف وذي وقع الوقت ذني ثني عزون دارين بس ما وسن تارين تنسزرع سن مرة اسكيلن الحروف تصل الوالدين تصل عند سموت سيفاكس ستيكت ميسا حما الصغان يثاوان سنت مازيغ المؤسسة سيفاكس نغتم سموت سيفاكس فوفا الشروط حما سوجد المعلمين سوجد كل شيء حما الصغان مازيغ الدراري غير عيار اذا يجا كاكيس داك هو هادشي 200 صفا زوبت اوكي انا شد دوري هو مخني جيني رقي اسيستانت ممت تلقى موسقان تعاون ومن سعيد ومن يحنجان تخزا غاسن مهم بخسد تخزان تصنص مليح غادي سيف انا ارتير ياتيلك اه لك لك تسن دي حنجاني مزيانا رازي يوتريخت رازي بقى مستدام رازي دنهاخ ماشا من نسيتي من الشين ذا دي هولندا نسيتي متف رازي بقى مستدام رادي هندام تيم قرانين من هولندا اتف الصغان تمازيخ الديني في زمانين يتق ثم سموت نسي فاكس نساتم اتوسع حتى تيري دي امستردام تيري دي دنهاق تيري دي روتردام ما يوذان كان حد صغان تاونسن نسرم ذن ايرسنسن ما سيدكين من عنا الاثنين ذيني لاس ماتيريال سمي زغا الصغان يجا وني وغادي شي هذه خزا دي انترنت اني غادي يقاتلفو اسن الشن ما مش غاقنا الصغان تماسيخ نش روح ذي تمزيدة إكور إتس فوخس ماي نيت هيلا مع الخوت نش زدغي مش روحها غديت مزيدة إلمس وسين دغارين حنجان تغسلوا الدارجة طولا نشتري ذي دقينس ذي هدانسن مش رميدوسين ذا فانت مزيخ غرين مليح يسين السوريتا يسين ديبلومانسن أبلاز يا أرتير إدريك لوبا Alsjeblieft, en een cadeau. Ik ben helaas niet opgegroeid met mijn Nederlands of Marokkaanse familie. En daarom heb ik ook de taal grotendeels niet meegekregen. Vooral Tamazight niet. Het is natuurlijk een hele grote verschil in generatie en in leeftijd en in gedrag dus ook. Maar in principe, de kids zijn doorgaans wel oké. Ze zijn enthousiast. Ze zijn leergierig, ze zijn af en toe wel druk, maar dat is normaal voor kleine kids. Dus het is alleen maar leuk. En ik kan van hun leren en zij kunnen van mij leren. Dus... Dat was mijn vervolgvraag inderdaad. Heb je wat geleerd van die kleintjes? Ja, zeker, zeker. Want zij weten woorden die ik niet ken. En ik weet misschien woorden die zij niet kennen. Ja. En nu in één keer omhoog. In één keer omhoog.